دلته دا هر قسم کتابونو تفسیرونه دي مكتب حسنين ترازات الرعاياتون دي مكتب حسنين ترازات الرعاياتون دي دلته دا هر قسم كتابون تفسيرون دي مكتب حسنين ترازات الرعاياتون دي مكتب حسنين ترازات ما سلككم في سقر ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين دلته دا هر قسم كتابون تفسيرون دي مكتب حسنين ترازات الرعاياتون دي مكتب حسنين ترازات الرعاياتون دي دلته دا هر قسم كتابون تفسيرون